السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم. اليوم نشوف هذا الفيديو هذا ديال كتبقى شاعله هاد البطونه ديال اليو اس بي هادي كتطفاش واخا تسكي عليها، واخا المهم بقات شاعله كتبقى شاعله هنا ملي كدير كونتاك ما كتطفاش. دونك اول حاجه غنديروها هي غادي نديرو الدياغنوستيك، نديرو الفي سي دي اس وغادي نشوفو فين يقدر يكون عندنا مشكل. نصور الفي سي دي اس غادي نمشيو لهنايا لابيس وغادي نشوفو شنو عندنا. غادي نقراو الكود ديفو اللي راه مخليها شاعله. هنا الكابتور لاكسيليراسيون هذا مستشعر تسارع، هاد جي 200 هو اللي داير هاد الديفو. غادي نحاولو نمسحوه ما غيتمسحش. لا والو. دونك هاد مستشعر التسارع ديال جي 200 ديال الاو اس بي كيكون واحد الكابتور كيكون تحت الفولون. غادي نفتحوه وغادي نشوفو المشكل اللي كاين فيه. غادي نفتحو راه هنايا كيكون تحت الفولون هنايا هاد البلاصه هنا. غادي نهودو هاد الشيء هذا وغادي نجبدو هاد الكابتور وغادي نشوفو المشكل فين كاين، لان راه مبغاش يتمسح لنا هنايا. واخا كنمسحو هاد الكود ديفو باش نطفيوه ما كيتمسحش، كيبقى هو. اذا من بعد ما قلعنا هاد الحويجات اللي هنايا، هنا تحت الفولون عندنا جوج ديال لي كابتور هما هادو. هذا هو الاول، هذا الاول هو جي 200 اللي عطانا فيه مشكل، هو هذا. كاين داك الجوج هو هذا. هنا كاين جوج لي كابتور غادي ننزلوهم نقلعوهم، راه عندهم واحد البولون ديال 13 الفوق غادي نقلعوه. راه الفوق واحد البولون ديال 13 غادي نزولوهم وغادي ننزلوهم عندنا باش نعرفوا فين كاين مشكل، باش نبدلوهم ولا راه شي حاجه، المهم شي حاجه كاينه فيهم. اذا من بعد ما قلعنا الحويجات ديالنا هادو، باش اللي بغا يقلعهم يعرف البلايص ديالهم، هما هادو راني قلعتهم، انا قلع لهم الفيشات ديالهم. اذا المشكل اللي عندنا هو هنايا في هاد لي كابتور بجوج ها هما. المهم عندنا مشكل حنايا في هاد الكابتور الصغير، هو هذا اللي كيقيس التسارع ديال السياره، الجي 200. هذا الجي 202 اللي كيقيس درجه المنعطفات، هو هذا راه ما عطاهناش، راه خدام. ولكن حنا عندنا مشكل في هذا الجي 200 اللي كيقيس التسارع ديال السياره، هو اللي كيخليه شاعل عندنا في الفولون ليها وما بغاش يطفى. غادي نشوفو نقيو له دوك السنينات ديالو لداخل، نشوفو هاد الفيشه ديالو نقيوها وغادي نقادوه، نشوفو الا فيه شي حاجه بسيطه اللي تصاوب غادي نصايبوها. الا كانت فيه شي حاجه اللي فيه مشكل ولا غادي نبدلوه ليناه نقلعوه. هذا عنده غير واحد الحديده كتجبدها من هنايا، كتقلعها هكا كتقلع وكتجبدو. هو هذا فين كاين مشكل عندنا. هذا هو الكابتور 200 اللي كيقيس تسارع السياره، كيخدم لو اس بي. دونك غادي نفتحو دوك السنينات ديالو حنايا لهيها، وغادي نشوفو ياك ماشي وحده مقريبيه، ياك ما كاين شي مشكل في ديك الفيشه ديالو، وغادي نوليو نادابطيوه ونشوف. خوتي انا هادي ما عجبتنيش، هاد السنينات هنا ما عجبونيش، راني نقيتهم شويه بالديغروبو حكيتهم. عندها 3 سنينات هنايا، انا راني نقيتهم شويه وقديتهم، لان كتعطينا عندها شي حاجه شي مشكل في الكهرباء ما كتصلش لهاد المهم كاين مشكل ديال الداره الكهربائيه هاد الجي 200. المهم غادي نقيها مزيان، نقي لها السنينات ب3 ونحكهم وغادي نولي نقادهم ونشوف على الله. بالنسبه لاليمونطاسيون عبروها هنايا، هاد الفيشات ديال هاد الجي 200 عنده 3 بليس، عنده هاد الجوج موان، وهاد الواحد هو الحساس، هو اللي كيدوز الماس. دونك كتخدم غير 5 فولت. غنعبرو لها الضو واش واصل لها هنايا لاليمونطاسيون. راه عندها الضو، عندها 4.95. دونك راه واصل لها لاليمونطاسيون كاينه. دونك راه واصله لاليمونطاسيون. دونك دابا
انا راني نقيت هذه مزيان، حكيتها من الداخل مليح ضربتها بالنص نقيتها. غادي نوليو نركبوها هي وهاد جي 202 بلاصتهم، وغادي نشوفوا الا كان غير المشكل من هاد شي حاجه الضو ما وصلهاش، راه غادي تخدم ان شاء الله. وهذا الشيء اللي كنتمناو. اذا من بعد ما ركبنا هاد جي 200 كيكونوا تحت الفولون راه بلايصهم، فما لاقيتش حتى باش نوريكم كي كيديروا نرجعوهم شويه جاي لتحت. راني رديت لهم الفيشات ديالهم المسائل ديالهم. دونك دابا نديرو كونتاك، كيبقى شاعل لنا لو اس بي. دونك غادي نمشيو نديرو له لادابطاسيون هنايا، نوليو نفتحو الفي سي دي اس، غادي نشوفو الكود ديفو ديالنا. اذا باقي عندنا هاد الكابتور ديال جي 200 فيه مشكل، واخا نمسحوه ما غاديش يتمسح. اذا غادي نخرجو هنا، غادي نمشيو هنا لاكسي، غادي نديرو كود ديال 40168 وغادي ندخلو هنايا ريغلاج دبار، وغادي نمشيو ريغلاج دباز هنايا، غادي ندخلو للكانال 63، غادي نديرو بيو. دونك عطينا هنا امبوسيبل، دونك باقي ما قراش مزيان. غادي نقلعو له الفيشه ديالو ونرجعوها، نقلع له هاد الفيشه هادي هنايا، غادي نقلع له هاد الفيشه نرجعوها هكا. دونك باقي ما عطانا والو، كيقولك امبوسيبل، ما عندنا ما نرجستريو. المهم الاخوان، انا قلبت على هذا الكابتور هذا جي 200 ما لقيتوش، اضطريت انني نفسخو. راه كيكون هذا مغلف هنايا بحال الارميتيك ديالو، واحد الكولا بحال الارميتيك، راني قلعتها غير بلاتي. ولقيت ان هاد البين هذا هو لقيته مفروق هنا على البلاك، كان مشقوق هنايا، هو اللي يمكن كان فيه الديفو كنظن انا. اما شي حاجه اخرى بان لي كلشي مريقل كلشي مزيان. دونك انا وليت عاودت سديت هاد لي بين هما اللي كيخرجوا، هما اللي خارجين هنايا، هما هنا. هذا بان لي كان مفروق بحال اللي مخلي واحد ليسباس بينه وبين هاد البلاكه، راني عاودت سديتو ونقينا هاد الشيء وقاديناه. غادي نولي دابا نعمرها عاود بالارميتيك، جبت الارميتيك غادي نعمرها بها ونفينيها مزيان ونقادها، وغادي نركبها بلاصتها وغادي نسيو ان شاء الله. دونك انا كنعتقد غير هاد لي بين ما كانوش ملاصقين هنايا، تفرقوا على البلاكه، هادشي اللي بان ليا، ان شاء الله يكون الخير. دونك رانا درت لها الارميتيك هنايا، عمرتها مزيان بالارميتيك وفينيتها هكا. ودابا غادي نمشيو نجربوها على الله. دابا غنردوها بلاصتها. هاد الحديده كتركب هنايا بهاد الطريقه، وردو هادي هنايا هكا، غادي نتكيو عليها بشي حاجه. دونك غادي نمشيو نركبوها في الطوموبيل وغادي نشربوها. اذا راه حنا ركبنا الحساسات ديالنا تما لي كابتور ديالنا، اللي ركبت لهم الفيشات، نشوفوا هنايا. دونك دابا راه باقي شاعل عندنا هاد الاس بي، دونك غادي نادابطيوه دابا هنايا في الفي سي دي اس. غادي ندخلو هنايا نسيليكسيونيو لا بي اس، وغادي نشوفوا الكود ديفو اللي عندنا. كما قلنا راه غادي يبقى لنا هادو، حيت قلعت هاد الجي 200 هي طلعت هي، نمسحوها. دونك كتقول لنا باقي عندنا الديفو، هو باقي عندنا غير ديال الجي 200. دونك ما غيتمسحش من هنا. غادي نمشيو هنا لاكسي، غادي نديرو الكود ديالنا 40168، وغادي ندخلو، غادي نمشيو ريغلاج باز، غادي نديرو هنا كانال 63، وغادي
نتكيو عليها غادي نشوفها. دونك راه باقي عاطينا هنايا امبوسيبل، دونك غادي نوليو نتكيو عليه. اوكي دونك ها هو عطانا لوردر صافي، هو خدام. غادي نروجيستريوه هنايا، نديرو اونروجيستريوه وغادي نرجعو في حالاتنا. دابا غادي نشوفو الكود ديفو، غادي نمسحوه. اوكي دونك ها هو تمسح، اوكان ديفو عندنا. دونك غادي نخرجو من الفي سي دي اس ديالنا دابا هكا، وكيما شفنا راه طفى لو اس بي عندنا، ها هو طفى. دونك دابا ها هو كيشعل منا من البوطونه، الا تكيت عليه من البوطونه غادي يشعل، الا طفيتو كيطفى. ها هو اذا ها هو ادابتا من جديد. غادي دير راماج ديالك، هاي السياره راماج، غادي تقلب الفولون ديالك مزيان. ها هو تريكل. دونك هذا هو كان هذا النهار، هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنىو تكونوا استفدتوا معنا. وديما كنعاود نكررها، فهاد الدياغنوستيك ضروري في هاد المسائل هادو باش تقلب على الديفو وتكمل. ضروري عاود خصك شويه تكمل مع عندك. المهم الاخوان، الديفو اللي كان عندنا في هاد اليو اس بي اللي كان كيشعل لنا هنا دابا راه تريكل، هذاك هو الديفو ديالو اللي كنا صلحنا له. درت بها واحد الدوره، حركتها مزيان، فالامور راه غاديه مزيانه والله يسخر المولى. وتبارك الله عليكم اخوتي، ونتمنى تكونوا استفدتوا معنا، والسلام عليكم.